بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سخر لي أعدائي كما سخرت الريح لسليمان عليه السلام، ولينهم كما لينت الحديد لداود عليه السلام، وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام، وقهرهم كما قهرت أبا جهل لمحمد عليه السلام، وبحق كافها يا عين صاد، وبحق حبيب عين سين قاف، صم بكم عمي فهم لا يرجعون، صم بكم عمي فهم لا يسمعون، صم بكم عمي فهم لا يعلمون، صم بكم عمي فهم لا يعقلون، صم بكم عمي فهم لا يبصرون. إياك نعبد وإياك نستعين، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سخر لي أعدائي كما سخرت الريح لسليمان عليه السلام، ولينهم كما لينت الحديد لداود عليه السلام، وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام، وقهرهم كما قهرت أبا جهل لمحمد عليه السلام، وبحق كافها يا عين صاد، وبحق حبيب عين سين قاف، صم بكم عمي فهم لا يرجعون، صم بكم عمي فهم لا يسمعون، صم بكم عمي فهم لا يعلمون، صم بكم عمي فهم لا يعقلون، صم بكم عمي فهم لا يبصرون. إياك نعبد وإياك نستعين، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سخر لي أعدائي كما سخرت الريح لسليمان عليه السلام، ولينهم كما لينت الحديد لداود عليه السلام،
وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وقهرهم كما قهرت أبا جهل لمحمد عليه السلام وبحق كافها يا عين صاد وبحق حبيب عين سين قاف صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يسمعون صم بكم عمي فهم لا يعلمون صم بكم عمي فهم لا يعقلون صم بكم عمي فهم لا يبصرون إياك نعبد وإياك نستعين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سخر لي أعدائي كما سخرت الريح لسليمان عليه السلام ولينهم كما لينت الحديد لداود عليه السلام وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وقهرهم كما قهرت أبا جهل لمحمد عليه السلام وبحق كافها يا عين صاد وبحق حبيب عين سين قاف صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يسمعون صم بكم عمي فهم لا يعلمون صم بكم عمي فهم لا يعقلون صم بكم عمي فهم لا يبصرون إياك نعبد وإياك نستعين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم والحمد لله رب العالمين.